الحمد لله بسم الله درس جديد مع فوتوشوب سي اس 6. بالنسبه لهاد لوسون غادي نشوفو كيفاش نتعاملوا مع لي كولور زائد نشوفو كيفاش نتعاملوا مع لي فورم دو بانسو اللي كاينين. فاول شيء غادي ندير هنا ليكزيرسيس يعني ملاحظه غادي نحاولوا في الاخر ديال لا فيديو نصاوبوا هاد بيزاج اللي عندي هنا. فقبل غادي نديرو فيشي نوفو هنا بارامتر بريديفيني غادي ننزل له ويب لا تاي 800 sur 600. اوكي عندي صفحه بيضاء. قبل ما نبدا نخدم مثلا يقد عندي يكون عندي دي كولور نكليكي على هذا البوطون باش يدير لي كولور بار ديفو كيما كاتب معاك كولور دو بروميير بلان اي داريير بلان بار ديفو كليك تيرجع بيضو كحل. فلا كولور اللي تتكون هنا في هذا المكان يعني بالكحل ديفينير لا كولور دو بروميير بلان هي لا كولور اللي تنخدم بها. فحاليا كاين لو نوار ما بغيتش ندير لو نوار بغيت ندير اي شيء. عندي هنا دو باليت كولور و نيونسي اللي نافيد ما عنديش هاد لي دو باليت اللي سميتهم كولور نيونسي غادي نفيرميهم بحال هكا فيرمي. فغادي نجبدهم في هاد لابارتي باش فناتر ونقلب على كولور عاوتاني ندير فناتر نقلب على نيونسي. فاون فوا نجبد هاد لي دو باليت يمكن نخدم بهم. فهنا قبل ما نخدم بهم غادي نجبد نيونسي ونحطها مع كولور بهاد الشكل ونديبلاسي نكليكي في هاد لابونط اللي كاينه ونديبلاسيها الفوق غير باش نشرحهم كيما كانت. فعندي نيونسي كاين دي بتي كارو ننزل لا كولور اللي بغيت فقط بار كليك. مثلا غادي نكليكي في لو روج ولاحظوا لا كولور تتبدل هنايا. كليكي في لورانج لا كولور تتبدل هنا. وهنا مثلا يمكن لي نخدم بها بحال هكا ننزل مجموعه ديال لي كولور. فهذا بالنسبه نيونسي. لا كولور اللي عندي هنايا عندي هنا كولور كاين دي سيبور. فمن هاد لي سيبور كندفع بحال هكا وندير لو شوا ديال لا كولور اللي بغيت. فمثلا ناخذ او نكليكي في هاد لابونط هاد لو سبيكتر كليكي ونبقى مكليكي وندفع اليمين واليسار. مثلا ننزل لو بلو لاحظوا لو بلو اللي كاين هنايا هو اللي كاين في هاد لابارتي فتيعطيني بهاد الشكل. فهنا يمكن نخدم كولور يمكن نخدم نيونسي. ملاحظه كاين لا ريمارك ديال هادشي الار بمعنى روج فير بلو. كاين دوطخ مود دو كولور مثلا نيفو دو غري تي اس ال سامجين ولاب وكورسور دو كولور ويب. يعني هاد الاشياء غادي نشرحهم في اون فيديو ابار. Troisième méthode pour choisir la couleur. لاحظوا هنايا كاين دو كارو. لو بروميير كارو اللي فيه لو بلو سابيل كيما كاتبين تماك ديفينير لا كولور دو بروميير بلان يعني كولور دو بروميير بلان اللي تحت منه ديفينير لا كولور ديالاش ديال لاريير بلان. فانا نكليكي فوس كولور دو بروميير بلان تيخرج لي واحد الشيء شنو سميتو سيليكتور دو كولور وهنا اونت بارونتيز كولور دو بروميير بلان. كيفاش يخدم؟ بغيت مثلا لا كولور فيرت هاد السيبور تنهبطو لتحت واحد شويه بحال هكا وتنافيغي هنا نكليكي بوطون غوش ونافيغي في وسط هاد لابارتي تلقى لا كولور اللي بغيت. لاحظوا هنا في نوفو تلقى لا كولور اللي بغيت بحال هكا ومن بعد ندير اوكي بهاد الشكل تنزل لا كولور ومن بعد نخدم بها بهاد الشكل اللي عندي. فبغيت لا كولور داريير بلون كليك هنايا ونزل مثلا نفس المثال. لاحظوا سيليكتور دو كولور شنو عندي كولور داريير بلون وبغيت مثلا بحال هاد لو روج ولا شي حاجه فنجي لهنايا اوكي ونجي نجلسي هنا. ملاحظه ملي تندير بوطون دروا لاحظوا كاين هنا دي ميساج مهمين هنا بالنسبه كولور نون امبريمابل كولور نون سيكوريزي. بالنسبه لهاد الاشياء غادي نشرحهم في درس ابار عنده علاقه مع لي مود دو كولور وهنا كولور ويب اونيكمون. فهاد الاشياء غادي نشوفهم في درس ابار. حاليا فقط نشوفوا بشكل بسيط لي كولور. فندير انولي في هاد لابارتي. هنا ملاحظه علاش عندنا دو كولور بروميير بلان اريير بلان. مثال الاول فقط يعطينا لا كولور دو بروميير بلان. فكاين دي بانسو بوطون دروا ومثال مثلا غادي ناخذ هاد 134 لاحظوا هذا. فهنا نكبر مثلا بغيت نكاشي هذه نحيدها نكليكي غير هنا في هذا المكان. فهذا باش يخدم تيخدم بهاد لو ميلونج ديال هاد لو دو كولور هاد لو فير اللي هنا وهاد لو روج او بريسك لو روج تيخدم بهم بحال هكا. فكاين دي بانسو اللي تيميلونجي ما بين لا كولور 1 و لا كولور 2 بمعنى لا كولور بروميير بلان و دوزيام بلان. كذلك كاين دي بانسو مثلا بحال هاد 134 ففقط كليك وندفع اليمين تيعطيني بليزيور فورم ماشي بحال هادو اللي كاين هنايا. هادو يعني عطيتو البال نصغر البانسو فتيعطيني بحال هكا دائره تمشي بشكل عادي. هادوك لا تيعطيني بليزيور فورم. كاين مثلا تا هاد 74 بحال هكا لاحظوا 74 تيعطيني ما بين هاد لي دو كولور اللي عندي هنا. يمكن لي غادي نميلونجيهم بحال هكا. كاين لو روج تينقص منه لا كولور داريير بلون تيعطيو اون كولور اللي ناقصه على لا كولور دو بروميير بلون. فهنا اون ريمارك قبل ما نديرو ليكزارسيس اللي عندي هنايا.
فغادي نسوبريمي هاد الاشياء نو فيشي نوفو. اوكي لاحظوا بالنسبه للوتي بانسو، هنا في لوتي بانسو ملاحظه هاد ليكزارسيس كامل غادي نديروها بلوتي بانسو. في لوتي بانسو عندي بوطون دروا، وهنا لاحظوا ما كاينش غير هاد لي فورم. في وسط فوتوشوب كاين دوطخ فورم. نكليكي على هاد البانو، غادي ندير هنايا كليكي على هاد البانو، ولاحظوا عندي هاد المنيو لوكال شنو عندي فورم دوتي فاريي، فورم دو باز، كاليغرافيك، فورم دي بي، دوتي اومبري، اسيك، ام. عندكم مجموعه ديال لي فورم. مثلا افي سبيسيو كليك نقبل الميساج voulez-vous remplacer les formes actives بمعنى هادو par les formes هاد جداد اللي سميتهم provenant des effets spéciaux. نقول ليه نقول ليه اوكي مثلا voulez-vous remplacer اوكي، فمشاو هادوك قدام يعني ماشي تسوبريماو فقط غير رومبلاسون باش جداد. وهنا عندي مثلا بحال البابيون، لاحظوا تعطيني مجموعه ديال الاشياء. عندكم مثلا بحال هاد السلوستين اللي كاين هنايا، فكاين بزاف ديال الاشكال يمكنكم تيستيوهم. لاحظوا غادي نمشي فورم دو باز اوكي وتعطيني هاد الدوائر بحال هكا، يمكن لكم كذلك تيستيوهم وتشوفوا النتيجه ديالهم. سؤال بغيت نرجع لي فورم اللي كانوا عندي بار ديفو، بوطون دروا نجي لهنايا وشنو عندي ريانسياليزي لي فورم كليك اوكي بهذا الشكل، وممكن لي نرجع لي فورم ديالي. رمارك بالنسبه لوتي بانسو سي ان اوتي اللي مهم بزاف، ما كاينش غير لي فورم كيما تيبان لكم. يمكن لي نصاوب دي فورم اللي خاصين بيا، يمكن لي نجيب دي فورم من الانترنت، يمكن لي ندير بزاف ديال الاشياء. يعني ملاحظه ما كاينش هاد لي فورم، يمكن لي نجيب دي فورم من الانترنت، ويمكن لي نصاوب دي فورم اللي خاصين بيا. هذا نخليه في اون لوسون ابار. فحاليا مثلا هنا شفنا كيفاش شونجي لو بانسو، فبغيت نصاوب بحال هاد ليكزارسيس. غادي نحيد هذا نو فيشي نوفو اوكي. ديما نلاحظوا ويب وهنا ال 800 اوكي. في هاد لابارتي بوطون دروا ونجي في هاد لا زون اللي كاين هنا مثلا، وغادي ننزل هذا. لاحظوا هنا انا في هاد اروندي ادوسي بوست دو مان دروات بحال هكا، نبدل ليبيسور بزاف بهاد الشكل. غادي ندخل نيونسي هنايا، ننزل مثلا هاد لا كولور، غادي نحاول ندوز بحال نشوف هاد لا كولور قادرة تكون احسن بحال هكا. نصبغ كامل هذا بهذا الشكل، او غادي نفضل تكون لا كولور شويه قاصحه، هذا احسن بحال هكا دقيقه بحال هكا. زائد هنايا غادي ناخذ هاد لا كولور اللي يخفف منه واحد شويه، ندير بوطون دروا ونقص ليبيسور وفقط نجبد غير بحال هكا من الفوق. لاحظوا غير من الفوق بهذا الشكل، ونعاود ناخذ هاد لا كولور اللي عندي هنايا ومثلا ندوز غير بيناتهم، يعطينا هاد ليفير بحال ديال السما بحال هكا. هذا شويه من هنايا بهذا الشكل، يعني ما تبقاش غير كولور وحده ولكن يعطينا هاد ليفي باك. اون فوا صوبت هاد لاغيير بلون بهاد لي دو كولور اللي عندي هنايا، فبوطون دروا ومشي نعزل لا كولور ديال لي بلونط. لاحظوا هنا او لا فورم ديال لي بلونط هاد 134 كليك، ناخذ ليبيسور بحال هكا، تندفع اليسار هنا باش نشوف ليبيسور، كليك في هذا المكان ونحاول ننزل لي كولور اللي عندهم علاقه مع هاد كلير. مثلا ننزل هاد لو فير يكون قاصح او بحال هكا، ننزل هنا نلاحظوا نكليكي على كولور داريير بلون ننزل فيها لو نوار باش نحاول يكون بحال هاد ليفي اللي عندي هنا. نرجع هادي وندوز هنا بحال هكا، بان لي كبير واحد شويه غادي نصغر بحال هكا مزيان. نعاود نتيستي، لا صغير بزاف مزيان بهاد الشكل. نشونجي ونشوف ليفي اللي غادي يعطي. لاحظوا شونجيت لو نوار مع لو فير بحال هكا، ونبدل لي كولور مثلا نتيستي بلو بلون ونشوف شنو غادي يعطي بهاد الشكل. غادي نصغر وقيلا لوتي بانسو بحال هكا 110 ونعطيه لو نوار عاوتاني. فهنا يمكن لكم تيستيو مثلا لا تاي دو بانسو باش تشوفوا النتيجه اللي غادي يعطيها بحال هكا. نزيد نكبر واحد شويه باش ما يبقاش هادشي يبقى يبان هذاك البيض. فهنا لاحظوا غادي نجي لو فير وغادي نعطي واحد لو فير شويه كلير ونشوف النتيجه اللي غادي يعطي بحال هكا. مثلا نزيد نبيض هذاك الاخر وهنا نعطي شويه ديال
لاحظوا اني تندير ان ميلونج لي كولور باش نقلب على شي حاجه اللي تتكون اكزاكت. لا ندير لو نوار، هنا كثرت بزاف الحقيقه، نحبس غير في هادي بحال هكا مثلا. هنا سي بون، هاد لي كولور مزيانين بحال هكا مثلا. غادي نكتفي غير بهادي، زائد غادي نزيد مثلا هادوك النجوم اللي غادي يكونوا الفوق، بوطون دروا وندير مثلا عندي، لاحظوا هنايا 70 عندي 55 42 32، فمثلا يمكن لكم تعزلوا 55 نقص هنا واحد شويه وتعزلوا لا كولور جون او لا كولور بلونش وندير دي كليك بحال هكا. نبدل هنا ليبيسور، لاحظوا ليبيسور ما يكونش كبير بزاف بحال هكا مثلا. نجي بهذا الشكل نقص عاوتاني ليبيسور، نبدل نفاريي ليبيسور دوبل كليك غير باش تبان مزيان، ونقد ندير بلو جون تيبقى لكم اختيار لا بغيتو ديرو بلو جون بحال هكا مثلا تبان بلو جون. فهنا عندي مثلا بتي طابلو ديال بيزاج مثلا بحال السما، شويه نجي مثلا وهنا بحال لا ناتور في هاد لا بارتي